أعطى كل اللي سارقني وسارقك، أعطى حرامية البلد مشان مستقبل البلد، قاطع التجار والصناعيين اللي حاطين ايدهم بايد النظام، قاطع كل يلي عم يمول النظام، اللي عم يقتل اهلك وشعبك، اللي عم يقتل اخوك واخوك وجاري وجارك. كل سوري عم يقول كلمة حرية. قاطع مشان تحفظ دم السوري. كل منتج عم تشتريه من هالمجرمين انت عم تساهم بآلة القمع والقتل، لانه بمصاريك عم يشتروا اسلحة ليقمعوك. اذا ما فيك تنزل تتظاهر وتقول كلمة حرية، هذا اقل شيء فيك تساويه. حاجتنا قتل، حاجتنا قمع، حاجتنا زلمة. قاطع الدم السوري رخيص، قاطع قاطع كل واحد عم بيدعم النظام. قاطعهم، قاطعهم.